السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديده، كالعادة والعوايد، جديد موجود و Big Reaction موجود والسهريه ديما موجودة مع Big Reaction. نعملوا الجو ونشيخوا الولاد ونسمعوا موسيقى ونرياكتيو عليها وجونا احلى جو، ونهربوا على الواقع اللي عايشين فيه، فهمتني ولا صاحبي؟ لاماس le vrai هبط لنا titre اسمه Rétro. Titre الاولاد هبط عنده 3 سوايع، clip officiel. Let's go نشوفوا شي الفوضى مع بعضنا، نفهموا العمليه. الكليب ظاهر ما فيش برشا حاجات، يعني كلي هكا باش يجلبوا في العينين، يعني كفازيت وكراهب ودنيا واجواء. لاماس ميكرو، السلام عليكم، جيت عندي ما نقول لك. نشوفوا شنو باش يقول لنا، نسمعوا اللغة الاولاد، نفهموا العمليه. يلا الاولاد يلا. درجة جزيرية كلي تقرب للتونسية، تتفهمك اللي هكا تكبتيها واحدة بالمروكية. صاحبي هبلتني اقسم بالله. يلا الولاد يلا. Vous savez tous exactement qui je suis. يا ترى يمي ذا ها. ساعات تتحتم نحكي لك حكاية بالصمت وما تسمع les mots. مانيش انا تاع البارح تا غدوة، ما تفهمني عاقلني mauvais، le monde méchant برنا. ما تفهمني عقلي mauvais صاحبي، عقلي فيلم وحده، كيفاش باش تفهم؟ مانيش انا تاع البارح تا غدوة، ما تفهمني عاقلني mauvais، le monde méchant برنا بالناقص، نفهم بالزايد غير في المو. هنا شراو الماتش في المي، هنا اللي جبناها بالمو، واحد ما يطيحني à part le manque، la police la PAF carabinieri، réseau في الدخلة des cavaleros، بيضا كحلة كي la bianconeri ماشي. بذا كحلة كل bianconeri. Hard الولاد hard. دي والو كي كاسا. اسمع. يحني à part le manque، la police la PAF carabinieri، réseau في الدخلة des cavaleros، بيضا كحلة كي la bianconeri، ما شفتي والو كي كاسا. Marqué l'erreur لا طحتي باش لازم تعرف القانون، لازم لك بوتا تعرف ال procureur، غير القص في la ligne continue تعدي الدوخه في les partenaires، زوالي عايشها كرتوني واللي مش راجل ولا homme d'affaires ولد. الزوالي عايش وحقرتوني واللي مش راجل ولا homme d'affaires. باش تفهم اللي هيك الدنيا اللي ولينا فيها، اخطت فدليك هيك الحقيقه، facts لولي. شعبه ولا سكوك connu طافي ناسي همي temporaire، ندور كارو نخرج contenu، مش انا اللي ندخل des conteneurs. ندور كارو ونخرج contenu، مش انا اللي ندخل conteneur صاحبي، وصل قديش نيبي. Temporaire ندور كارو نخرج contenu، مش انا اللي ندخل des conteneurs. نديرو شكارة بالصرف، طمعت تديلو غتجي تدي حرب. ايه. Ralenti ralenti ralenti، كل واحد عنده ظرف، ساكت على الرخص وريكلامي على الطرف. ساكت على الرخص وتريكلامي على الطلب صاحبي، فهمتني صاحبي؟ كل واحد عنده ظرف، ساكت على الرخص وريكلامي على الطرف. Ralenti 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 ralenti، هنا الحالة. في عقلك، علاش تزرب؟ علاش تزرب؟ وريكلامي على الطرف. اسمع. Ralenti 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 ralenti، هنا الحالة مالة، هنا الحالة مالة مالة، شمر القلب. إيه. والكعبة في المالة مالة مالة، مقابل الفيتو ونخمم في الكالا كالا، حطونا في البيضة ويصبوا في الضالة ضالة ضالة. تدخل من الشارع 12 13 14، ماشي Pro Max، بيضا بريميكس، client déprimé، صراف ديبلوما، من بعيد يعرف ta vie privée، كي يعرفك خاصاتك البيبرونا. كلش كاين كلش كاين، غرام كيلو بالثمين easy ولا لا شوف. اسمع، hard الولاد، hard hard ك flow صاحبي، كقلبة الصوت، كال vocals اللي عملتهم، فهمتني ولا؟ و les effets vocaux مخدومه. اللي معايا دي طاطاري، ما يهمش شكون اللي مورانا. Adiós amigos، غربة تعيط، جرحة وفي راسي في قلبي في لحمي في صغري، ما تداويهش البرا والخيط. عنا بحراقة حليت عينيا في بركة بركة، كبر في البركة، جا وقت الحركة، خرجت على الحركة، احنا ولاد الفلاقة. نمشي غلط مع الغلط، كي عود غلط مشني غلط، خاطر كل نسكت على الغلط، شي ناس تفهمني بالغلط. خاطر الكل يسكت على الخالق من غير ما تفهمني بالغلط، يعني وصلت لك الوقت. مشني غلط، خاطر كل نسكت على الغلط، شي ناس تفهمني بالغلط. كي طابت، كي تحرقت، كي الخيبه، كي الامل. نبكي على العالم ونضحك على العمل. حابس القلم ونحرك في الملل. الدنيا مع الواقف والشعب مع الشلل. كلمي في الآل. الدنيا مع الواقف والشعب مع الشلل. يا الولاد، الفكتوات اللي سمعتهم من لاماس le vrai حاجة مش العمل. عاديه. حابس القلم ونحرك في الملل. الدنيا مع الواقف والشعب مع الشلل. كلمي في الالم ونفركت على الخلل. غارق في الحرم فات بابور الحالل. نحلم بالعالم ونوض وسط الزبل. ويوم ما قالوا لها ابنك قد هبل. هنا الحالة مال، هنا الحالة مالة مالة. شمر القلب والكعبة في المالة مالة مالة. مقابل الفيتو ونخمم في الكالا كالا. حطونا في البيتو ويصبوا في الضالة ضالة. صبوها الضالة، حطوك في القاع وصبوها الضالة، عفسوا عليك يا bro، فيق روحك يا هنا bro. الحالة مالة، اسمع. هنا الحالة مالة مالة. شمر القلب والكعبة في المالة مالة مالة. مقابل الفيتو ونخمم في الكالا كالا. حطونا في البيتو ويصبوا في الضالة ضالة ضالة. لغة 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 يا الولاد، لغة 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 لغة. معقول صح، معقول صاحبي، معقول صاحبي، معقول صاحبي، معقول معقول. وهكا نكونوا كملنا لاماس le vrai rétro الولاد. titre هابط عنده 3 سوايع من اللي هبط. clip officiel كما قلنا، clip simple، titre ماهوش simple خاطر لغة فاكتوات، لغة حقيقه، لغة العالم اللي عايشين فيه والدنيا كيفاش ولات والعباد اللي دايرة بيك كيفاش ولات. و simplement وصل لك message صاحبي ويعزك ال message. نفرح كي rappeur، فهمتني ولا، ما يسكتش، يحكيها، يعني ما يحكيها اللغة هيك اللي ما يخليهاش تتعدى، فهمت كيفاش؟ كي يشوف حاجة في العالم قاعدة تصير ويشوف العالم كيفاش ولا خايب وكذا وكذا، ماهوش باش يسكت، فهمت كيفاش؟ حاجة تفرح الاولاد. خلينا نعمل كم يا سيجارو. هذا ما يمنعش لاماس le vrai الاولاد كالعادة ما يخيبش، حاجة مزيانه. فرد الوقت ال beat، les effets vocaux، قلبة الصوت، يشنتي، يرابي، يعملهم لك الكل، ما يقلقش، يخرج لك لغة مزيانه ويخرج لك لغة catchy، لغة تجلب، حتى وكان ال clip simple، لما فرد الوقت تحس كلي الحبايب شيء خارج من القلب في الميكرو، مش تفدليك، مش اللي جيت هكا بشفيف ومش حتى قاعد يرابي وز روحه ومشي، فهمت كيفاش؟ حاجة مزيانه الاولاد. ان شاء الله تكون عجبتكم réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. سيو شراكم، كومنتيراتكم، دنيتكم، اجواكم، ال subscribe نتاعكم خاصه. مرحبا بكم على انستغرام بيجي مطر رياكشن 22 minuscule، اول lien في ال description. اقرا خفيفه، تلقاو رواحكم الناس الكل غادي. برشا فوضى تستنى فيكم وديما الفوضى موجودة وبيجي رياكشن ديما موجود. كان ما تفرجتوش في الجديد، déjà عندكم زوز تيتروات جدد، حتى وكانت زيريه الاولاد مع بعضنا في الشيء يعني، فهمت كيفاش؟ تفرجوا وتفاعلوا، خاصة تفاعلوا، رانا نفرحوا كي نراو التفاعل مع العباد اللي تبع فينا. ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. وقبل ما نختموا ال réaction تاعنا، تحيا فلسطين دائما وابدا. العلم هذاك راهو غالي الاولاد، العلم هذاك راهو غالي، راهو ما نعيشوش في فلسطين، فلسطين تعيش فينا. ندافعوا على فلسطين قد ما نقدروا، والقضية الفلسطينية ما نسلموش فيها وما نكلوش منها وما نفدوش منها. تحيا فلسطين دائما وابدا. ادعيوا الاولاد قد ما تجموا، ان شاء الله ربي ينصر المقاومة وان النصر قريب ان شاء الله. و peace and love.